عليكم. وعليكم السلام. اهلين معلم. معلم. اهلين معلم. معلم، شفت الاعلان ده لو بتوع عمال؟ لا والله مو لازم. لا تسلم معهم. شو معلم؟ لا ما في شيء. شو؟ ما في شيء. تمام. ايه معلم، بدي اياك بس في عنا شروط. شو بدنا الشروط؟ نعمل، بس بدنا عنا شروط. شو الشروط؟ بدي اياك تعد البلاطات هون بلاطة بلاطة. ليش طيب معلم؟ هيك خيو، بدك ما بدك خلص لا ملازمني. طيب تمام بعدل. يلا عدل. خلص معلم، عديت. كم بلاطة؟ 145 وحدة. تمام. شايف هدول الرفوف اللي هون؟ ايه. بدك ترجع تنزل لي اياهن وطبقها من اول وجديد. ما هن مرتبين ليه الأرض؟ هاي شو طلع عنا؟ بدك ما بدك ما لازمنا. يلا طيب، خلص ما تمام. لازمنا عمال. نرجع برتب. تعال يلا. هدول الرفوف، يلا هلا بتيجي بتطبقهن، بتنزل لي اياهن كلياتهم، بتعدل لي كم سماعة، كم وصلة، كم شاحن، بتعدل لي اياهن كلهم بترجع بتطبق. يلا تمام تعال. معلم. خلاص معلم رتبت. خالصين؟ ايه. كم وحدة؟ والله هون 3125. ايه برافو. وصلات سماعات 4523. تمام برافو. هلا استنى بس قبل ما يجي المعلم، شو اذا لازم اعمل؟ لا سلام. شو؟ اه؟ شو عم تقول؟ يلي بحب النبي.